مرحبا مرحبا، اليوم سوف نصنع أخطبوطا جميلا بالألوان. هيا تابعوا جميع المراحل. انظروا، نأخذ اللون البنفسجي ثم نقسم قطعة الصلصال إلى أجزاء صغيرة. بعد ذلك نشكل منها كرات صغيرة. انظروا ما أظرفه هذا الأخطبوط الجميل. هيا اكتبوا لي في التعليقات ما هو حيوانكم المفضل. لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك.